كشف الحقيقة تصريح ميلانيا ترامب الطاري وسوق الأخبار الكاذبة. توقف: هل تغير كل شيء حقا في الحرب الإيرانية خلال ليلة واحدة؟ هل أدلت زوجة الرئيس الأمريكي تصريح مدون دون علمه؟ إذا كنت قد رأيت صورة المصغرة سام بينيل التي تصدرت الأخبار وكتب عليها أنا غير متورطة، فهذا الفيديو سيكون بمثابة كشف مذهل لعينيك. دعونا نمزق الستار الذي تختبئ وراءه أكبر خداعات وسائل الإعلام. 54 ثانية خطاف العالمي. يا باحث الإنسانية، سواء كنت هندوسيا أو سيخيا أو مسيحيا أو يهوديا أو مسلما أو سالكا في أي طريق آخر، إن هذه اللحظة ليست للدين أو القومية، بل لمعرفة الحق والصدق. في عصرنا هذا ينتشر الكذب مثل التسونامي، بينما تسجن الحقيقة في قعر البئر. نحن نعيش في عالم يمكن أن تخدع فيه صورة مصغرة كاذبة ملايين الأعين تذلل ملايين العقول. اليوم لن نقدم لكم خبرا فقط، بل سنعلمكم مهارة تمهيس الخبر الحسينية التي تمكنكم من العثور على شاطئ الحقيقة في خصم إيثار الأكاذيب. هذا الفيديو ليس فقط حقيقة تصريح ميلانيا ترامب، بل هو الفصل الأول من تدريبكم الذهني ضد هي وسائل الإعلام. استعدوا، لأن رحلة الحقيقة هذه تصورتكم لا محالة. أعوذ بالله العلي العظيم من شر الشيطان اللعين الرجيم ومن جور السلطان المريد العضيد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة ولا منعة ولا عون ولا نصر ولا عيد ولا عزة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله العلي العظيم الذي يقول أنا علي أنعم على الإنسان بنور الحق، والصلاة والسلام على الشخصية العظيمة التي قالت أطلب الحق ولو كان مرا. أنا محمد فيصل الحسيني، مستشاركم وتحت رعاية من مثلي أنا الحسيني. أتيتكم بهذه الرسالة العلمية من لاهور صحيفة باكستان في 9 من إبريل عام 2026. زجت وسائل التواصل الاجتماعي في جميع أنحاء العالم بآسفة تنتشر في باكستان والهند صورة مصغرة معينة كتب عليها في الحرب الإيرانية تغير كل شيء بين ليلة وضحاها. وزوجة ترامب تعقد مؤتمرا صحفيا طارئا دون استشارة ترامب، وفي المنتصف كتب بخطوط عريضة أنا غير متورطة. تأمل قليلا عند قراءة هذه الجمل الثلاث معا، ماذا يتبادر إلى ذهن أي شخص عادي؟ من الطبيعي أن يتكون انطباعه بأنه فور تلقي إشارات الهجوم على إيران أسرعت زوجه الرئيس الأمريكي بسبب الخوف أو أسباب شخصية لتعلن عدم تورطها في هذه الحرب. لكن لا للأسف هذا محض كاذب وخداع ولعب من شائر الجمهور. جزا الله عنا محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وأجل الله فرجهم وسهل الله مخرجهم. ميلانيا تكشف الحقيقة دون علم ترامب، صرخة العدالة الكبرى.
هل تستطيع أقوى امرأة في العالم أن تقول الحق بدون إذن زوجها الرئيس؟ الجواب: سيصدم العالم. استمع حتى النهاية. أيها الهندوس والسيخ والمسيحيون واليهود والمسلمون وكل البشرية، إن الظلم يحدث في أقوى الدول، ولكن كل ظلم يجد نهايته في كربلاء العدالة. مزين مجالسكم بذكر علي بن أبي طالب، محمد فاصل ومثلينا الحسيني، تحية حب وثناء. فضيلة صلاة على النبي وآله ورد في بهار الأنوار المجلد 26 صفحة 380. روى رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: من صلى علي مرة واحدة أنزل الله عليه 10 رحمات. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم لعن مبعوث محمد وآل محمد. الخطاب المركزي، خطيب الولاية يتكلم. الخطاب الزري، التحدي القومي. أيها السامعون والناظرون، أطرح عليكم اليوم سؤالا يهز وعزم قوة في العالم: هل يستطيع الحق أن يبقى حيا في قاعات السلطات؟ قال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام في نهج البلاغة، الخطبة 196: الملك يبقى مع الكفر ولا يبقى مع الظلم. تحليل الخبر. أيها الأحبة، في 9 من أبريل سنة 1226 ميلادية وقع حدث أذهل العالم كله. ألقت السيدة الأولى ميلانيا ترام كلمة نادرة وغير متوقعة من البيت الأبيض، مدتها 6 دقائق، نفت فيها أي صلة لها بجيفر إبشتين CBS نيوز، وطالبت الكونغرس بإتاحة فرصة للنساء الضحايا للشهادة تحت القسم أمام الجمهور. وقد نفى الرئيس دونالد ترامب لاحقا أنه كان على علم بهذا البيان قبل لقائهم. إذا رحت العدالة والحق يغيب، تجيء كربلاء بنور عجيب، يصيح المظلوم والله يسمع، وصوت الحسين في القون يرجع، وكل ظالم سيلقى جزاءه، وكل مظلوم سيأخذ أتاءه. لبيك يا حسين، لبيك يا عباس. أيها الهندوس والسيخ والمسيحيون واليهود والمسلمون في مجتمعات الحسينيين ومثلنا الحسيني، أقدم لكم الرسالة الحسينية من أجل الإنسانية. لبيك يا حسين، لبيك يا عباس. اشترك في القناة واضغط على جرس الإشعارات لتصلك الحكمة حسينية يوميا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.